علي شاكر مو هسه راح نحكي عليه، لان لازم نطبخ سالفة ونفرها ونرجع عليه. شنو هي السالفة اللي مخبلتني من اقعد اتصفح مثلا بالتيك توك، قاعد قبل فجأة يطلع لك قرآن. هسه هنا شو تسوي؟ تقلبه، تحس بالذنب، تحس راح يبنون بيت جهنم ويا ابو لهب، تقلبه على اساس مستعجل وما همك شي، النوب تحس بالذنب وترجع وتظل على هاي الحالة لحد ما تخرج من التيك توك. والشي يحسك بالذنب اكثر انه اذا طلع لك مقطع جوا بنية ترقص وشفته، فراح تحس نفسك مسوي صفقة ويا الشيطان. هسه اروح لليوتيوبر العظيم، ملك اليوتيوب العراقي بلا منازع، علي شاكر. انا ما عندي شي ويا علي شاكر، المهم تعال. اكو ناس تصمم علي فيديوهات ويبنوها على يابو انه اني علاوي، ليش العالم تقول عليك متناقض؟ يعني الناس تسوي عليك فيديوهات تطلعك متناقض، لان فيديوهاتك تثبت هذا الشيء، العالم مو لحالها. زين علاوي، شلون تغيرت؟ انا مو متناقض، انا انسان قاعد اتغير، انا يوميا اتغير، انا يوميا اصير احسن من البارحه. يعني هسه انت تعترف وتقول انا متناقض، لان انت قاعد تقول انا اتغير وتطلع وتقول انا مو متناقض. هسه خلينا نشوف تناقضات علي شاكر ونرجع لكم. ليش نقول الو من نجاوب على الموبايل؟ ايش معنى الو؟ ليش يعني مو مثلا؟ يعني فالعرب كالعادة اغلبيتهم ما يفتهمون انجليزي، اخذوا الكلمة منهم وسمعوها عبالهم يقولون الو what، بس هي مو الو، هي hello، بس من غبائهم عبالهم يقولون الو. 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 هسه نروح للثانية ونقول أول واحدة easy، يلا نشوف الثانية. انا ما اعفط شباب، والله العظيم ما اعفط، يعني طبيعتي اصلا ايه. يعني اكو وايد شباب بالشارع اشوفهم يعفطون، انا مو هيك. وهاي ثاني التناقض. هسه هذا شي يسموه أغنية، يلا نقول مو عفاط. ركز لي بالبداية من راح يبحث ايش راح يقول. الشيباني امريكا. لقد امن بذهاب امريكا الى امريكا. لقد امن بذهاب امريكا الى امريكا، ماكو مشكلة، ماكو مشكلة. امريكا، امريكا، ما امريكا، امريكا. اسمع هاي الانتقاضة الرابعة حتى ننهي الموضوع. فرد نوم نقول ملك اليوتيوب العراقي اللي يسمي نفسه انه هو متناقض، ملك التناقض العراقي. قوطيه، بس قوطيه شنو؟ انت شو تصيحوا لها؟ بيبسي، بيبسي. يعني تروح على تقول له اريد بيبسي، اذا تقول له اريد بيبسي يعني ما اعرف اذا تحس حبيبي، اسمها بيبسي. عندنا كولا، كوكا كولا، وياها بيبسي كولا، بيبسي بغداد يعني. وهاي أبسط مثال نقدر نقول هسه على علي شاكر ملك التناقض العراقي بدون منازع. ومن رد علينا رد على الله، ومن شك فينا شك في الله، ومن عرفنا عرف الله. يقول يا علي لا يعرف الله إلا أنا وأنت، ولا يعرفني إلا الله وأنت، ولا يعرفك إلا الله وأنا، ومن عرفنا عرف الله. لا يعرف الله إلا أنا وأنت، ومن عرفنا عرف الله. وهاي مشخصة وتناقض العلاوي. بعد ايش تريدون اجيب لكم؟ يعني ملك التناقض. الصراحة أنا أحب علاوي، ما عندي مشكلة وياه، ويا علي شاكر أبد ما عندي مشكلة، بس بالعكس كنت متابعة ومتابعة كل فيديوهاته أول بأول، بس بالفترة الأخيرة قام يقول إن أنا مو متناقض. لا أنت متناقض، يعني هاي فيديوهاتك هي تثبت إن أنت متناقض. وثاني شي قام يدخل بمحتوى الدين، وهذا الشي المو حلو اللي كان محتواه حيل حلو، بالأخير قام يطب بمحتوى الدين وصارت بعض الطائفية. فأحب أوجه رسالة لعلاوي، إذا أشوف هذا الفيديو أتمنى إنه تعوف سوالف الطائفية وتظل تحكي قصص، تظل تسوي محتوى حلو مثل محتواك البقية، بس ما تدخل بمحتوى الدين، لأن محتوى الدين لا أنا ولا أنت نقدر نفوت بيه أو نناقش بيه. هذا المحتوى مخصص للكبار اللي يعرفون بالدين ودارسين الدين زين. وبس هذا كان فيديونا، الفيديو مالتنا شنو تشخص ما نتفاصل. يلا مع السلامة، باي. بقت ثواني قليلة ويصير الفيديو 5 دقائق، فقلت حرامات خلنا أقول لكم سالفة. من أنزل محتوى أتمنى أن تكتبوا لي بالتعليق على المحتوى إذا كان بيه غلط أو كان بيه مثلا خطأ بصوت أو مونتاج أو شيء. وبس، شكرا.